اللهم कस्सर मिन अमसालिही। अच्छा तो याद भी है हैं? चलो थोड़ा सुनाओ बरकत के लिए। आप टेस्ट ले लें वहाँ से मत हैं? टेस्ट ले लें आप। नहीं बस थोड़ा सुना दो थोड़ा सा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق